لو جينا نحكي عن الزراعة والأكل والرز بتايلاند، أول شيء بالنسبة للدراسات في شيء بيقول لك إنه الرز أصله صيني، في شيء بيقول لك لا الرز أصله تايلاندي. بغض النظر عن الماضي، حاليا 45% من تايلاند مزروعة. وشو هي أكثر زراعة؟ هي زراعة الرز. هي الدولة رقم 1 عالميا بتصدير الرز. متوسط استهلاك الرز بالنسبة للشخص التايلندي يقدر ب 100 كيلو سنويا. يعني تخيلوا إذا في عائلة من 6 أشخاص، فهدول بدهم كل شهر شوال 50 كيلو رز. بالنسبة لتفننات الرز يعني ما بيخطر على بالكم شو في رز بيساوي رز حتى بالفواكه. يعني في رز أكلته مع المانجا، في رز بالأناناس، في تفننات بالرز بشكل مو طبيعي. حتى من كثر ما في أكلات كثير على الرز مثل ما حكينا، انه حتى بالايس كريم في رز. بالنسبه للاكل الحلال ما اعتقد انه في حدا بيعاني بالنسبه للاكل، لانه بيكون في دائما اقسام للناس النباتيين. قليلا صراحه اكثر شيء بياكلوا من الهنود، لانه الهنود ما بياكلوا اللحم، الهندوس يعني. ومثل ما قلت لكم موضوع الرز هذا هو رز الاناناس. وفي يعني كثير انواع بتكون من الخضار، من السلطات، زائد الخيارات اللي كثير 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 متنوعه وطيبه، يعني وان كانت غريبه نوعا ما لكن طيبه هي بشكل عام، اللي هي المأكولات البحريه. يعني ما اعتقد انه في حدا بيعاني بالنسبه للاكل التايلندي. لكن الشيء المهم دائما بالاكل موضوع النظافه. يعني انا بالنسبه لي ممكن اتجرأ اني اكل شيء جديد، لكن الشرط الاساسي انه يكون شيء نظيف. وبكرر انه سياحة الاكل وسياحة الطبخ من السياحات اللي جدا رائجة وجدا منتشرة. الناس اللي بيحبوا يجربوا الاكل وفي عندهم اهتمامات بالاكل، المطبخ التايلندي ما بيفوتوا. طبعا في كثير انهار موجودة، الانهار تعتبر هي الشرايين اللي عم تغذي الزراعة بما انه حكينا عن الزراعة. لكن اشهر نهرين ببانكوك هن نهر تشاو فرايا ونهر ميكونغ. طبعا ببعض الحالات الواحد ممكن يرجع للاكلات العادية اللي هو متعود عليها، او شيء قريب من الشيء اللي متعود عليه. وهون كمان عشان الواحد كمان ما يحس بالغربة، هاي بيتزا كمبري وهي بيتزا المقبولات البحرية. عافية إن شاء الله. وهون كانت وجبة الغداء بأحد الرحلات. بصراحة نص الأكلات ما بعرف شو هنن، لكن بعرف إنه أنا يعني حتى لو كان فيه لحمة ما راح آكل، فبالتالي هي بالفعل كان في أحد الصحون فيه لحمة ما أكلته، بالباقي كله ما شاء الله طلعت فيه. مثل ما شايفين أحيانا الواحد ممكن ينصدم بالأكلة، ممكن يكمل أو يتراجع، هذا الموضوع بيرجع له. هذا صح المسألة ما تاكل معي. وأخيرا التحلاية بالبطيخ والأناناس. كمان كان في كتير خيارات للقهوة بتايلاند، فسواء بالقهاوي سواء بالمطاعم سواء بكل مكان. بالنسبة لفطوري اليوم فطرت شوفان مارس قهوة بس. أكيد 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 من الشغلات اللي جدا الواحد تلفت انتباهه هنيك الفاكهة الاستوائية بجميع أنواعها. شلون الواحد بيساوي الحلا. وآخر تجربة لليوم هي المشاركة بصناعة أو بطبخ الحلا التايلندي، يعني أحد أنواع الديزرت أو الحلويات اللي مشهورين فيها بتايلاند. وما تستغربوا أبدا أنه بيحطوا فيها بصل.
then one bottle of whiskey. And then for topping, we use onion. We strain, right? We use onion. I think this is the trick for children. Children, they don't love onion. That's why you add little bit onion, little bit carrot. Yeah. Okay. And then sesame. You can use any topping you like: corn, sweet potato, sesame, carrot. But the original one is onion. Onion. So how we do the first one? You use medium heat, and then you cover with the oil, a little bit oil. And next one, you pour flour into the pan. Little bit carrot. Very good. We love to eat in the morning before we go to school. They sell 20 baht for one box. 20 baht for one box. Might be doing quite a lot of onions. How the women children are cooking. What's that all about? Boys. Rubbish. Man. Yeah, they got a coconut man. Equal opportunities. And then we scoop it. We shake, we scoop. Like this. Okay, do it by yourself. You. And you too. After that, you eat with the sugar. บอกว่าป่านนี้มันหายยากปวดต้องพัดเองโตมาก شيء طيب صراحة، بتقع على طعمته جوز الهند، مع انه في كثير بصل وجزر وسمسم ومدري شو. أخيرا بتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. إذا لسه مو مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا لتوصلكم الفيديوهات والمغامرات الجاية، وشاركوا الفيديو ليستفيد منه أكبر عدد ممكن من الناس. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار عن هالبلد أو عن السفر عموما اكتبوا لنا إياه بالتعليقات أو تواصلوا معنا. وتحياتي لكم.